بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسول الأمين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون. يخبر الله تبارك وتعالى عباده المؤمنين في سياق ما أنزله سبحانه وتعالى على المؤمنين في شأن غزوة أحد. يخبرهم جل وعلا أن الذين تولوا منهم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا. إن الذين تولوا منكم أي فروا من المعركة وتركوا النبي صلى الله عليه وسلم والبقية الباقي التي تقاتل. إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان في أحد، جمع أهل الإيمان وجمع أهل الكفر. إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا. إنما للحصر، استزلهم يعني طلب الشيطان زلتهم، وهي يعني إمالتهم وإبعادهم عن الثبات في المعركة. استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا، يعني أنه قد كانت هذه سيئة الفرار بسبب سيئات سبقت من ذلك ببعض ما كسبوا، فكأن السيئة تورث السيئة. يعني لما كانت لهم ذنوب سابقة فإن الشيطان قد قدر عليهم وكانت له يد عليهم، فكأن الشيطان سلطانه الكبير على من كان له سابقة في المعصية. أما أهل الاعتصام والبعد عن المعاصي والثبات على الصراط فإن الشيطان لا يستطيعهم ولا ينالهم. وهذا بيان لشؤم المعصية، وأن المعصية قد تجر إلى مثلها، والعكس بالعكس. الطاعة والإيمان الحسنة تجر إلى أختها ومثلها، والمعصية تجر إلى مثلها. فهذا تحذير من الله تبارك وتعالى بشأن المعاصي، وأن هؤلاء الذين ضعفوا عن الثبات في القتال إنما كانوا قد ضعفوا قبل ذلك في أمام الشيطان في معاصي ارتكبوها. إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا. ثم قال جل وعلا: ولقد عفى الله عنهم. هذا من رحمته سبحانه وتعالى، يعني عفى الله تبارك وتعالى عنهم في الذنب الذي ارتكبوه بالفرار. هذا علما أن الفرار من الموقعة كبيرة عظيمة من الكبائر، كما قال النبي: اتقوا السبع الموبقات، وذكر من هن النبي صلوات الله وسلامه عليه والفرار يوم الزحف. فمن رحمة الله تبارك وتعالى أن كل الذين يعني أخطأوا في يوم أحد غفر الله تبارك وتعالى لهم. الذين تركوا أمر النبي صلى الله عليه وسلم الذي من الرماة، والذين فروا عن النبي في المعركة، كل هؤلاء عفى الله تبارك وتعالى. قال جل وعلا: ولقد عفى الله عنهم، أي فلا يؤاخذهم
يوم القيامة بهذه المعصية. إن الله غفور حليم، غفور ساتر للذنب سبحانه وتعالى، حليم لا يعجل يعني العقوبة، وإنما يعفو ويصفح سبحانه وتعالى، وهذا من اتصافه سبحانه وتعالى بالحلم سبحانه جل وعلا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ثم قال الله تبارك وتعالى، طبعا هذا كل هذا عبارة عن برد وسلام ومحو لآثار التي خلفتها يعني هذه المعركة. خلفت هذه المعركة آثار عند الصحابة من الغم، من الهم، من الحزن الشديد، فوات ما فاتهم من النصر، يعني الآلام التي رأوا أنها حصلت للنبي صلى الله عليه وسلم بسبب شقه وجرحه ووقوعه في حفرة من الحفر التي يعني حفرها أبو عامر الفاسق الذي كان يسمى أبو عامر الراهب فسماه النبي الفاسق. أمور كثيرة وآلام وجراحات وقتل وهزيمة وعلو للكفر. هنا الله تبارك وتعالى يمحو ويمسح هذه الآثار التي وقعت. فمن هذا يعني من رحمته سبحانه وتعالى يعني بيان يبين العلة والسبب في الهزيمة، ثم يأتي سبحانه وتعالى ببيان رحمته وإحسانه، فيبين هؤلاء الذين فروا بمعصية سابقة، ومع ذلك فالله تبارك وتعالى قد سامحهم في كل ذلك، ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم. ثم بعد ذلك توجيه لأهل الإيمان: يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا في أي شيء، يعني تتشبهوا بالكفار تكونوا كالذين كفروا، تتشبهوا بهم تكونوا مثلهم في أي شيء. قال جل وعلا: وقالوا لإخوانهم اللي هم على شاكلتهم، إخوانهم إما إخوان في النسب وإما إخوان في الكفر، إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا. جهال كفار يظنون أن الإنسان ممكن أن يفر من المقادير بالاحتراز إذا احترز اليد، وأنه لا يكون الأمر كما وقع، بل إذا وقع الأمر فهذا الذي كتبه الله تبارك وتعالى، ولا بد أن يكون ما كان كما كان، لأن الله تبارك وتعالى قد كتب له أن يكون على هذا النحو. أما لو قال إنسان بعد أن وقع أمر ما لو لم أفعل كذا لما كان كذا، هذا من جهله. كيف لو لم يفعل كذا؟ لا بد أن يفعل كذا، لأن الله تبارك وتعالى قدر أن يقع هذا الأمر. وقالوا لإخوانهم نسبا أو يعني في إخوانهم في الكفر عقيدة: إذا ضربوا في الأرض. الضرب في الأرض هو السير فيها، ويسمى ضرب لأن كأن السائر في الأرض يضرب يعني بقدميه الأرض. إذا ضربوا في الأرض يعني سفرا فيها، أو كانوا غزا يعني غزاة في سبيل الله، يقولون لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا. يعني لو لم يخرج فلان هذا للتجارة ويخرج إلى هذا السفر الذي مات فيه، ولم يخرج يعني هذا المؤمن الذي غزا في سبيل الله وقتل في هذا الغزو، لو بقي وسمع كلامنا ولم يخرج يعني في هذا الأمر، ما قالوا ما ماتوا وما قتلوا. ما ماتوا من ضرب في الأرض، وما قتلوا يعني الذين غزوا وقتلوا. هذا جهل، هذا جهل عظيم. قال جل وعلا: ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم. يعني يقول لك لو سمع كلامي ما ديت، فيبقى هذا ندم. ويظن هذا الجاهل أن الكافر أنه يمكن أنه كان يتغير القضاء والقدر لو أنه حرص على تبديل الأسباب. قال جل وعلا: ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم، وهي التندم على أنه لم يأخذ يعني ما يظنه من الحيطة والحذر قبل أن يقع ما وقع من القدر. قال جل وعلا: والله يحيي ويميت. الإحياء والإماتة لله تبارك وتعالى، ويميت الله تبارك وتعالى بقضاء وقدر. هذا مكتوب عليه أن يقتل هنا فيقتل، هذا مكتوب عليه أن يموت حتف أنفه هنا فيموت حتف أنفه. فإن الحياة والموت لله تبارك وتعالى بيده سبحانه وتعالى، وليست بيد الخلق
أنت ممكن تتحكم في موتك فتقول أنا إذا ما خرجت هذا المكان لا أموت، وإذا خرجت دي. لا، إنما الموت لله تبارك وتعالى، هذا أمره لله، كما أن الحياة له فالموت له. والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير، بصير بكل أعمالكم لا يخفى عليه شيء من خلقه سبحانه وتعالى. ثم قال جل وعلا ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون. يعني على ما يندم من خرج في سبيل الله فمات، ومن خرج يقاتل فقتل في سبيل الله، على أي شيء يندم؟ هذا قد نال الخير، يعني هذا الذي قد ناله الخير. ولئن قتلتم في سبيل الله، قدم القتل أنه هو الأفضل في سبيل الله يعني جهادا، أو متم عندما خرجتم في سبيل الله متم بدون قتل لمغفرة من الله ورحمة خير ما يجمعون. فهذا الذي يناله من مغفرة الله تبارك وتعالى ورحمته هذا أفضل ممن يبقى ويجمع في الدنيا ولم ينل هذا الأمر، لم ينل الموت في سبيل الله ولا الشهادة في سبيل الله، خير مما يجمعون يعني في هذه الدنيا. إذن الفائز على الحقيقة ليس هو الذي نجا في ظنهم من القتل أو من الموت في سبيل الله، بل الذي مات في سبيل الله أو قتل، الذي قتل في سبيل الله أو مات في سبيل الله هو الفائز، لأنه نال مغفرة الله تبارك وتعالى، وكذلك نال ثوابه في الآخرة. وقد جاء أن الشهيد يغفر له كل ذنبه في أول دفقة من دمه، أول دفقة ما تخرج من دمه يمحو الله تبارك وتعالى يعني جميع سيئاته، كما قال صلى الله عليه وسلم يغفر للشهيد كل شيء. ثم قال النبي إلا الدين سارني بها جبريل آنفا. فهذا نال مغفرة الله تبارك وتعالى ونال رحمة الله اللي هي الشهادة والمنزلة في جنة الله تبارك وتعالى، فهذا خير. فالذي يموت هذه الموتى في سبيل الله يقتل هذه القتلة قد نال الخير أفضل ممن يعيش ويجمع في هذه الدنيا. ثم قال جل وعلا ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون. يعني بأي سبب تكون نهاية الحياة، موتا كان أو قتلا، فإن حشر الجميع إلى الله تبارك وتعالى. تحشرون يعني تجمعون في النهاية إلى الله تبارك وتعالى. فإذا سواء كان يعني لا بد أن يكون لكل حي نهاية، وهذه النهاية إما أن تكون بالقتل أو بالموت على الفراش وفي النهاية، لكن هذا لا بد أن يكون، ثم الجميع سيحشر إلى الله تبارك وتعالى. إذن معنى هذا أنه سيفوز من كان موته لله وقتله في سبيل الله، وأما من كان قد عاش لهذه الدنيا فقط فهذا هو الخاسر. ثم قال تبارك وتعالى لرسوله صلى الله عليه وسلم، وجه الخطاب لرسوله فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. قدم الله تبارك وتعالى هنا يعني بيان رحمته وإحسانه على عبده ورسوله محمد صلى الله عليه وسلم، الذي حلم وصفح عن الذين يعني تسببوا في هذه الهزيمة من الذين تركوا مواقعهم يعني على الجبل الذي مسكهم النبي إياه وقال لهم إلزموا مكانكم هنا، يعني انضحوا عنا يعني وجوه الخيل، لا تتركوا مكانكم، يعني إن رأيتمونا هزمنا أو انتصرنا إلزموا مكانكم، بل قال إلزموا مكانكم ولو رأيتم الطير تتخطف لحومنا لا تبرحوا يعني المكان الذي أنتم فيه. هؤلاء تسببوا في الهزيمة، وكذلك الذين فروا كذلك عن النبي صلى الله عليه وسلم وهو يدعوهم يا قوم إلي عباد الله يناديهم، كل هؤلاء يعني سامحهم النبي صلى الله عليه وسلم، لم يقم لهم كما الشأن عند أهل الباطل محكمة ومحاكمة عسكرية لهذه الخيانة والفرار، بل إنما سامحهم النبي صلى الله عليه وسلم وعفى عنهم. أخبره تبارك وتعالى بأن
يعني ما كان منه صلى الله عليه وسلم في قلبه من مسامحة هؤلاء قد كان برحمة من الله. قال فبما رحمة من الله لنت لهم كنت لينا معهم، وخطبهم النبي خطابا لينا، و يعني لم يعنفهم ولم يزجرهم لما كان منهم. ثم قال له الله تبارك وتعالى بأن هذا هو يعني الأمر الحسن الذي وفقك الله تبارك وتعالى إليه، ووضع في قلبك ما وضع من الرحمة للمؤمنين. قال له ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. الفظ هو الفاحش الشديد القاسي، غليظ القلب يعني لا ترحم، فالذي لا رحمة في قلبه هذا غليظ قلبه. قال جل وعلا لانفضوا من حولك، يعني لو كنت تعنف هذا وتؤنب هذا وتقسو على هذا لا كان يعني هؤلاء الذين حولك انفضوا وتركوا الدين وذهبوا، لانفضوا من حولك. قال جل وعلا مبين أن هذا الذي فعله النبي هو الخير وهو الحسن، فاعف عنهم. والعفو هو المسامحة وعدم المؤاخذة، واستغفر له. أكثر من هذا بالإحسان، مش فقط مجرد العفو والسماح، بل استغفر لهم، اطلب الله تبارك وتعالى أن يغفر ذنوبهم. ودعاء النبي صلى الله عليه وسلم مستجاب عند الله، وشفاعته مستجابة عند الله. ثم وشاورهم في الأمر. وشاورهم في الأمر أمر من الله لرسوله أن يشاور أصحابه في الأمر، علما أن الهزيمة كان سببها يعني الأخذ بما أشار به من أشار من المتحمسين المتحرقين لقتال العدو، وقولهم اخرج بنا يا رسول الله، يعني إلى أعدائنا نقاتلهم، لا نمكث هنا في المدينة بل اخرج بنا، نريد أن نخرج إليهم لنقاتلهم. وقد أخذ النبي برأيهم وترك رأيه صلى الله عليه وسلم، وترك أنه يبقى في المدينة، ورأي يعني بعض من أشار إليه من البقاء في المدينة. وبالرغم من أنه قد كان يعني هناك سهم يعني من سهام الهزيمة في هذا الأمر في أخذ النبي بأمرهم، لكن ربنا يريد أن يجعل الشورى أساس في الأمر. قال وشاورهم في الأمر. قال كثير من أهل العلم بأن النبي صلى الله عليه وسلم لا شك أنه مستغن عن المشورة بما له من كمال العقل وكمال الحكمة والعلم الذي علمه الله تبارك وتعالى، ولكن أمره بهذا الأمر ليكون هذا تشريع في الأمة كلها لمن بعده، فتكون الشورى تشريعا. فإذا كان الرسول نفسه صلى الله عليه وسلم وهو من هو علما وعبقرية وخبرة وفهما للأمور، يأمره الله تبارك وتعالى بأن يشاور أصحابه مع استغنائه عن هذا، ثم يشاور أصحابه كذلك حتى في الوقت الذي تسببت فيه المشورة في الهزيمة، فيأمره بهذا. قالوا ليكون هذا تشريعا عاما لا ينساه المسلمون، وأن يبقى هذا تشريع عام في المسلمين. وذلك أن الله وصف أهل الإيمان فقال وأمرهم شورى بينهم، فأمر المسلمين يجب أن يكون مشاورة، وألا يستبد يعني الحاكم أي حاكم مهما كان برأيه. فإذا كان لم يترك للنبي أن يفعل برأيه دون يعني مشورة أصحابه، فكيف بمن هو دون النبي صلوات الله وسلامه عليه. قال وشاورهم في الأمر، اللي هو أمر يعني الحرب، تطبيق هذا الدين، هذه اللي هو يعني ميادين الشورى. ثم قال جل وعلا فإذا عزمت فتوكل على الله، يعني إذا عزمت على أمر فلا تتردد، لأن التردد يعني الفشل، فتوكل على الله فامضي في الأمر الذي عزمت عليه. فالأول مشورة وتقليب للأمر، ثم إذا استقر يعني الأمر لك واتخذتم قرار، لا ينبغي بعد ذلك أن ترد عن هذا القرار، كما فعل النبي صلى الله عليه وسلم عندما لبس لأمة الحرب بعد أن شاورهم، وقال الناس قالوا نخرج، ناس قالوا نقاتل المدينة، ثم إن النبي دخل بيته فلبس لأمته، ثم قال هؤلاء الذين يعني قالوا يعني ضايقنا النبي، ألزمناه، أجبرناه على الخروج على أمر يكرهه، ثم قال يا رسول الله يعني إن كنت تريد أن نحارب المدينة فابقى،
قالوا يعني أكثرنا عليك في الخروج، ويعني الأمر لك، ارجع دين. فقال لهم النبي صلى الله عليه وسلم: ما كان لنبي يعني أن يلبس لأمة الحرب ثم ينزعها قبل أن يحكم الله تبارك وتعالى بينه وبين عدوه. إذا استقر الأمر فلا رجوع مرة ثانية ولا تردد فيه. أرشده الله تبارك وتعالى إلى الثبات على هذا الأمر. قال: فإذا عزمت. العزم هو يعني النية الأكيدة وخلاص أخذ القرار بالسير في طريق ما. فإذا عزمت فتوكل على الله، سلم أمرك لله تبارك وتعالى، إن الله يحب المتوكلين. المتوكلين الذين يعني معنى التوكل هو تسليم الأمر لله تبارك وتعالى بعد بذل الأسباب فيما تبذل فيه الأسباب. تبذل الأسباب في الجهاد، ثم بعد ذلك يترك النتائج إلى الله تبارك وتعالى. ثم قال جل وعلا مخاطبا عباده المؤمنين: إن ينصركم الله فلا غالب لكم، وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده، وعلى الله فليتوكل المؤمنون. إن ينصركم الله، إن كان الله تبارك وتعالى يريد أن ينصركم فإنه لا يغلبكم أحد، فلا غالب لكم قط. ما أحد مهما أوتي من قوة يستطيع أن يغلبكم إذا كان الله معكم. فإذا كان الله يريد نصركم، والله لو اجتمعت كل أهل الأرض على أن يغلبوكم لا يغلبوكم، لأن الله لا يغلب. الله لا يغلب سبحانه وتعالى. فإذا كان الله معكم ويريد أن ينصركم سبحانه وتعالى فلن يغلبكم أحد، فلا غالب لكم. وإن يخذلكم، إذا أراد الله تبارك وتعالى خذلانكم فمن ذا الذي ينصركم من بعد؟ من يستطيع أن يرد أمر الله تبارك وتعالى وقضاءه؟ لا أحد. الجواب هذا سؤال يراد به أنه يعني التقرير بأنه ليقال لا أحد، لا أحد يستطيع أن ينصرك إذا أراد الله تبارك وتعالى خذلانك. فإذا أراد الله تبارك وتعالى خذلان أحد يعني عدم نصره، فوالله لو اجتمعت له قوى الأرض كلها، اجتمعت له قوى الأرض كلها على أن ينصروه فلن ينصروه. هذه الآية تقرر أمر عظيم جدا لو آمن به أهل الإيمان، فإن مسألة النصر والتمكين تكون في أيديهم، وهو أن يعلموا أن النصر كله من الله، وأنه إن أراد الله نصرهم فلا يمكن أن يغلبهم أحد ولو اجتمع عليهم أهل الأرض بحدهم وحديدهم. وكذلك إن أراد الله تبارك وتعالى أن يخذلهم ولا ينصرهم، والله لو اجتمعت لهم كل القوة وكانوا هم أكثر الناس عددا وعدوهم أقل منهم فإنهم يفشلون. فالنصر كله من الله تبارك وتعالى. إذن يجب التوجه في هذا الأمر كله إلى الله جل وعلا. ثم قال جل وعلا: وما كان لنبي أن يغل ومن يغل يأتي بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. هذا بيان وتحذير في شأن الأخذ من الغنيمة قبل القسمة، وبيان عصمة الرسل الذين يرسلهم الله تبارك وتعالى في أن يكون فيهم هذا الأمر. قال جل وعلا: وما كان لنبي أن يغل، يعني أنه في حكم الله تبارك وتعالى الكون القدري أنه لا يمكن يجعل نبي من أهل السرقة من الغنيمة. ما كان لنبي أن يغل، وذلك صونا وحفظا من الله تبارك وتعالى. فإن السرقة، الغل هو السرقة من الغنيمة قبل القسم. إن نبي يأخذ شيء من الغنيمة لنفسه قبل القسمة، قسمة الغنائم كما أرادها الله تبارك وتعالى، يستحيل أن يكون نبي يفعل هذا الفعل، لأن نبي يفعل هذا الفعل تسقط عنه النبوة. هذا قادح في النبوة، ولا يمكن أن
ولما كان الأنبياء معصومون عصمهم الله تبارك وتعالى من كبائر الذنوب، هذا من كبائر الذنوب، فإنه لا يكون نبي هكذا، فإن الله تبارك وتعالى كونا وقدرا عصم كل نبي له أن يقع في كبيرة ما، وما كان نبي أن يغل. ثم هذا ليكون هذه حقيقة معلومة أنه لا يستحيل أن يتصور في النبي أن يأخذ شيئا يعني من الغنيمة صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. ثم تحذير لكل أهل الإيمان أن يأخذ أحد منهم شيئا من الغنائم، لأن هذا من الكبائر العظيمة. قال جل وعلا: ومن يغلل يأتي بما غل يوم القيامة. ومن يغلل يأتي بما غل يوم القيامة، يأتي هذا الذي غله يأتي به كما هو. ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون، لا يظلمهم الله تبارك وتعالى. والأخذ من الغنيمة قبل القسمة يبطل الشهادة ويبطل الجهاد في سبيل الله، كما يعني في الحديث الصحيح أن النبي لما كان يعني في إحدى غزواته وأهدي له غلام عبد يسمى مدعم، ثم إن هذا العبد أسلم، وثم لما أسلم قام وهو يرتب متاع النبي، أتاه سهم في رقبته فقتله. فجاء من يبشر النبي صلى الله عليه وسلم ويقول: يا رسول الله، يعني هنيئا له الجنة، يعني هنيئا الشهادة لفلان الذي يعني أسلم قبل قليل واستشهد الآن. فقال النبي: لا والذي نفس محمد بيده، لقد رأيته في النار ببردة غلها قبل القسمة. قال: أنا الآن رأيته في النار، أراه الله تبارك وتعالى هذا العبد الذي يعني وقد اشتمل على بردة تلتهب. قال: إن البردة التي غلها من الغنيمة لتلتهب عليه نارا. فاستعظم المسلمون الأمر وركضوا إلى متاعه يفتشوه، فوجدوا فيه بردة لا تساوي 4 دراهم، يعني حتى ما تبلغ يعني ربع دينار، شيء تافه قليل. فاستعظموا هذا الأمر جدا. فجاء رجل كان واخد شراك نعل، واحد كان واخد شراكين، الشراك عبارة عن يعني جلد صغير. فقال: يا رسول الله، هذا قد أخذته، يعني أمر يعني أنه تافه صغير. فقال له النبي: شراك من نار. وجاء رجل بشراكين فقال له النبي: شراكان من نار. فكل شيء يؤخذ غلولا من الغنيمة ولو كان تافه حقير كشراك النعل يأتي به يوم القيامة. فقول الله: ومن يغلل يأتي بما غل يوم القيامة، يعني لابد يأتي بهذا الذي غله من يعني الغنيمة، أخذه من الغنيمة قبل القسمة، يأتي به يوم القيامة عياذا بالله. وقد حذر النبي صلى الله عليه وسلم من هذا، وكذلك من الذي يأخذه العامل على الصدقة أو العامل في شأن من شؤون المسلمين، يأخذه ولو على وجه الهدية، كما في الحديث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر على الصدقات رجل يقال له ابن اللتبية، فجاء وقال النبي: هذا لكم وهذا أهدي لي، يعني هذه هدايا أهداها للناس وهذا الذي لكم منها الزكاة. فالنبي غضب شديد واختطب الناس وقال: ما بالي أولي الرجل منكم على أمر مما يعني ولاني الله، فيأتي ويقول: هذا لكم وهذا أهدي لي، أفلا جلس في بيت أبيه وأمه ينظر أيهدى إليه أم لا؟ والله لا يأخذ أحد منه شيء إلا جاء به يوم القيامة. إن كان بعير له رغاء يحمله على رقبته يقول: يا محمد أدركني، فأقول: إليك عني، لا أغني عنك من الله شيئا، قد بلغتك. وإن كانت بقرة لها خوار فيقول: يا محمد أدركني، فأقول: إليك عني، قد أبلغتك، لا أغني عنك من الله شيئا. وإن كانت شاة تيعر فيقول: يا محمد أدركني، فأقول: إليك عني، لا أغني عنك من الله شيئا.
فقول الله ومن يغلل يأتي بما غل يوم القيامة يشمل الأخذ من الغنيمة، وكذلك تشمل هدايا يعني الحكام والعاملين على الصدقة والعاملين في يعني شؤون المسلمين. لا يحل لهم أن يأخذوا شيئا من مال الله تبارك وتعالى بغير حقه. ومن يغلل يأتي بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، صلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.